وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره. أول قانون في السورة، والله إيه؟ يبقى كل حاجة تحدث في هذا الكون بأمر الله. أنا دخلت لقيت البيت فيه حاجات غلط، أروح شخط في مراتي بقى، إيه ده اللي بتعملوه؟ إيه ده؟ أنت بتشخط فين؟ أنت بتشخط في ربنا. أنت دلوقتي اللي حصل ده والله غالب على إيه؟ يعني هي ما كانتش تقدر تعمل إلا دي، ربنا غلب على أمره في هذا الوقت، عملت كده، خلاص كده. فأنت لما ساعتها بقى تروح شاخط، يبقى بتشخط في مين؟ في ربنا. أنت مش عاجبك الوضع، مش عاجبك إن ربنا غالب على أمره. إنما الصح بقى إنك أول ما تشوف حاجة غلط تشوف ربنا، تقول والله غالب إيه؟ تعرف إن ده بأمر مين؟ فأنت مش هتتنرفز. أنت لو المعرفة دي عندك عمرك ما هتتنرفز من أي حاجة، خلاص. وبعدين بقى دي بتخلي عندك ايه بقى؟ انت ما تنرفزتش اهو، تبقى هادي. بعد كده بقى بتيجي تكلم مراتك بقى، تقول لها لو سمحتي انا بس في حاجه بتزعلني، فما تبقيش تعملي كذا كذا كذا. بتجد الكلام بيطلع منك بهدوء، وهي بتسمعه منك وبتستفيد. انما انت بقى لما انت بقى بتشخط وتنطر، ولا هي هتزعل، وانت اعصابك هتبوظ وضغطك هيعلى. ده كله عشان ايه؟ ما احترمتش والله غالب على ايه. خد بقى الحتة ديت في كل حاجة في حياتك، مش كده بس، لا، كل حاجة في حياتك تحصل انت يعني ضد نفسك، تقول والله غالب على ايه. وبعد كده بقى تبدأ تفوق ايه وتشوف هتعمل فيها ايه. فهمت؟ ولا طبعا والله غالب على امره. اخواته كانوا عاوزين يموتوه في البير، والله غالب على امره خلف في قصر الملك، مش كده؟ ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يقول لك والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا إيه؟ يعلم. كأن اللي يدخل يشخط كده نفى ربنا عنه العلم، أنت ما تعلمش بقى.